يلا ضربة جزاء وتريد تشوت، يلا يا خالي. وين وديت الصاير؟ راح ينزل على القرامة. الحقني اخوي ابو جاسم، الحقني، الحقني اخوي ابو جاسم، ما عرفني بالله. ها اعرفك. عرفك مني ابو جاسم، الحقني اخوي، الحقني. شنو مال خالي؟ كان منو عندك هذا ابو جاسم؟ ما قريت من فيسبوك يقولون الحكومة اعلنت افلاسها وبعد ماكو رواتب. فرحان ماكو رواتب، مرخصتكم. وين رايح وين؟ اكو بجدايه توي اعطيتها ربع، بس اروح ارجعه. اقعد محمد اقعد، امسك شوف لنا حالك، اقعد. شوف لك حلوان، منين فلوس؟ خال انا هذا الشاي ما اريده، هاي على مود انت تدفع الحساب. لا خالي لا، شوف هذا الاثر. اي. جيبي صار بي مرض خبيث وشلعته، معكم فلوس. هسه انتم محتارين بفلوس الشاي، جاي اقول لكم ماكو رواتب، يعني راح نموت من الجوع. فرحان السفيه. لا خالي لا، لا خالي، انا ما ودي اموت لان انا كل شيء ما شفت بحياتي. 70 سنة ما شفت شيء من حياتك، وين كنت؟ قاعد بمصطبه الاحتياط؟ لا خالي، انا عمري هسه يلا حسيت بيه. حجي، كان السنين اللي فاتت من عمرك وين؟ مو باسمك؟ استواك يلا سنة من الثانوية. غثيتني انت، تصريح غثيتني، حتى تجيب لي عصير fresh. يا fresh، انت هسه fresh شلونك بالاول؟ يلا تطلب fresh، تعال انت السفيه حاكيني، يعني صدق قريت بالفيسبوك هيك خبر؟ ابو جاسم، انت سمعت اليوم الفيسبوك يكذب؟ لا والله انا سامع خالي يكذب. ابو جاسم اخوي، تلاحق روحك لان العالم بدات تبيع اغراضه، هذا اللي باع بيته وهذا باع سيارته، شكو عندك شيء يبيعه؟ وانا ايش عندي؟ عندي بس صفحة بالفيسبوك وعندي هالخالي، وخالي لو يعطوني هسه ملايين والله ابيعه. يعني تريد تبيعني انا ها؟ خالي، ناس تبيع جكسارات، تبيع لكزس، تبيع يوجن، تبيع تاهو، انت شنو؟ يعني تفضل صفحة الفيسبوك علي؟ طبعا صفحة الفيسبوك عندي بيها نقص يعيشني سنتين. ابو جاسم، اذا تبيع خالك انا شراي. هو يفيدك، هم اثنينكم عطلات. ليش تبيع خالك؟ احنا بعصر الجاهلية تبيعون بالبشر؟ وين حقوق الانسان؟ الا اشتكيكم عند الحكومة. انا بدي اصير سخيف. يا حكومة يا حكومة، هي الحكومة باعت البلد وباعت شعب بكبره، وانت تقول لي اشتكيكم للحكومة؟ احنا احسن منها، على الاقل راح نبيع نفر واحد. ابو جاسم اخوي، هسه خلينا نتفق، بيش رايك خالك؟ 5 ملايين حاضر والنيشان عليك. قاعد يا ولد، سكتي سكتي، خلينا نسال على اخلاق الولد. اخويا، انت رايد بوحده لو هو جهالها؟ لا، بوحده بوحده. بوحده. والله انا يعني والله فايدني هو ما ابيع، بس بعد ما دام انت مو غريب علينا اعطيني 60 ورقة واخذه. شو القضية ابو جاسم؟ انا عمي اصغر منه ب10 سنوات روسته بشعر بنات. ليش راسه بعلوشي؟ لا مو هذا يختلف، هذا يختلف، هذا مكفول من القص والكباب، عمره 70 سنة، 3 سنين زحف و67 سنة ماشي، زين بس 67، وعنده شنو؟ تحكم بالركبه، اشتافات الجلد، توي مسوي له حداديه مال مفاصل، حداديه كل زينة، بس شنو؟ من يحكي شوية ياخر، نقص غاز. اخوي، 60 هواي، انا راح اخذ رقم، قصدي شكله قديم. شنو قديم؟ لا يغرك القشر، اخذ لك ماكينة، اقصد روحية، انا شباب. ابو جاسم، هسه خصم الحكي، تراسل بحساب انستغرام. ايش قد متابعي؟ 10,000، خلينا نتراوس وسمعني follow. يابا مبروك، وشايف 1000 follow. وصفه وصفه خالي وصفه، تبيعني على مود خبر بالفيسبوك ما متاكد من عنده؟ صدق لا ولا كذب؟ يجوز صاحبك كذاب. انت تدري بالمنشورات اللي بالفيسبوك كلها اشاعات، غير تستفسر، غير تتاكد، يلا تقرر. ابو جاسم، والله حكاية خالك صحيحه، بس انا هسه اقول لك المباع لا يبدل ولا يرجع. اخوي، تعطيني الانستغرام واخذه بالعافية عليك.